اهلا بكم في حلقه جديده من قناه تكتيكانو. تحليل فوز نابولي 2-0 على ليفربول. هنشوف مع بعض شكل الفريقين الدفاع والهجومي وعن السر الكبير في اكتساح نابولي انشيلوتي لفريق يورجن كلوب. يلا بينا بسرعه علشان نشوف التفاصيل. ليفربول مع يورجن كلوب فريق مميز جدا دايما بالضغط العالي، وازاي ان هم بيجبروا الخصم دايما على لعب كرات طوليه وعلى اللعب باسلوب دايما يضايقهم ويزعجهم في الملعب. ولكن بالمقابل شفنا انشيلوتي ونابولي جهزوا ده باستعداد وذكاء كبير جدا من اللاعبين، وشفنا ده تم من خلال صنع زياده عدديه في كل مكان كان موجود فيه الكره. لذلك لما نلاحظ في حالات الثلث الاول من الملعب بالنسبه لنابولي هنلاحظ انه في زياده عدديه هنا 4-2 في الجانب الايسر بدعم فابيان رويز والان دايما لقلوب الدفاع والاظهره. هنا حاله تانية فابيان رويز والان بيكونوا خيارات تمرير امام كوليبالي. وهنا ايضا زي ما احنا شايفين الثلث الاول من الملعب كل لاعبي نابولي مترابطين، بالاضافه انه كابي خون وميرتينز بينزلوا لوسط الملعب علشان يصنعوا سياده عدديه ويكونوا لعيبه حره في الوسط. هنا ايضا زي ما احنا شايفين الثلث الاول فابيان رويز دايما خيار تمرير وبيربط دايما مع كوليبالي وماورو روي في الجهه اليسرى. وهنا ايضا زي ما احنا شايفين 4-2، ولذلك تلاقي مثلث 3-1 ومثلث 3-1، وبالتالي في سهوله جدا للاعبي نابولي انهم يتدرجوا بالكوره حتى مع ضغط الليفربول اللي بيمتاز بيه مع يورجن كلوب. وهنا ايضا حالا من الشوط الثاني موقف 4-3. اكتر حاجه كانت مميزه من فريق نابولي انهم بيقدروا يمرروا الكره باتقان، زائد ان هم دايما بيلاقوا بعض في الملعب يخلقوا زياده عدديه، دايما بيكون في لاعب حر لاعب اضافي في كل لعبه، وبالتالي بيقدروا ينتقلوا بالكره من كل مكان في الملعب. وهنا زي ما احنا شايفين 3-1 وميرتينز هو اللاعب الحر بعد تمريره كابي خون. وهنا ايضا ميرتينز هنا لاعب حر ساعد لورينزو على تحرر فريق نابولي من ضغط ليفربول اللي مكون من 6 لعيبه على الثلث الاول من فريق نابولي. وهنا كمان ماورو روي هو اللاعب الحر على اقصى الجهه اليسرى. وهنا ايضا ليفر بيضغط ب3 لعيبه، ولكن كوليبالي امامه خيارين للتمرير، خيار في اقصى الجهه اليمنى عند جابي خون وفي اقصى الجهه اليسرى عند ماورو روي. وهنا اللعبه اللي بتوضح استراتيجيه فريق نابولي انشيلوتي في بناء الهجمات وتخطي ضغط فريق ليفربول. هنا لعب موضعي وصنع زياده عدديه وتفوق عددي 4-2، وهنا تفوق عددي 4-1، وهنا تمريره عموديه كاسره للخطوط بعد تفوق عددي في الهجوم 4-3. ميرتينز هنا هيمرر للاعب الحر. هنا 3 حالات بيوضحوا الذكاء الكبير لانشيلوتي في استغلال المساحات المتوفره عند فريق ليفربول. الليفر بيدافع ب4-3-3، وبالتالي عنده 6 لعيبه على دايره المنتصف اغلقوا العمق وطول الملعب، ولكن المساحات متوفره على جانبي الملعب. استغلها ازاي انشيلوتي؟ رجع لورينزو الظهير الايمن بجانب مانولاس وكوليبالي، وقدم ماورو روي على اقصى الخط في الجهه اليسرى وكابيخون على اقصى الخط في الجهه اليمنى، وبالتالي في تفوق عددي عرضي في المرحله الاخيره 5-4. وهنا حالة تانية بتوضح نفس التفوق العددي 5-4، وهنا حالة تالتة بتوضح نفس التفوق العددي بسبب تقدم ماورو روي في الجهه اليسرى وكابي خون في الجهه اليمنى على اقصى الخط. كوليبالي قوي دفاعيا، نعم كوليبالي كان مميز جدا في المباراه في انه اوقف وقلل من خطوره الثلاثي الهجومي لليفربول صلاح وفيرمينو ماني، نعم، لكن ايضا كوليبالي كان هو المخرج الاول للاعبي نابولي في التحرر من ضغط ليفربول. هنا تمريره عند فابيان رويز، هنا تمريره عموديه من كوليبالي عنده لوزانو في المساحه الخاليه بين خطوط ليفربول الدفاعيه، وبالتالي بيقدر انه يضرب 6 لعيبه متمركزين من لاعبي ليفربول في الوسط. وهنا كوليبالي بيمرر عند فابيان رويز، هنا كوليبالي بيمرر عند كابي خون في الوسط، هنا كوليبالي بيمرر عند ماورو روي بكل سهوله، وهنا كوليبالي بيمرر باليسرى عند ميرتينز في وسط الملعب، وهنا كوليبالي بيمرر عند زيلينسكي. لذلك كوليبالي قدم مباراه ممتازه جدا دفاعيا، وايضا على مستوى بناء الهجمات ومساعده زملائه في التحرر من ضغط لاعبي ليفربول. هجوميا نابولي كان بيعتمد على ارسال الكرات الطوليه في المساحه الخاليه خلف خط دفاع ليفربول المتقدم، وخصوصا في المساحات اللي كانت بتظهر خلف روبرتسون. هنا حاله تانية وهنا حاله ثالثه بتوضح نفس الفكره. من دون الكره نابولي كان بيقف في ملعبه بال4-4-2 مع مراعاه
عزل فابينو لحرمانه من مساعدة زملائه في بناء الهجمات وصناعة اللعب. هنا حالة تانية بتوضح نفس الفكرة، وهنا ايضا حالة تالتة بتوضح الكثافة العددية اللي بيخلقها نابولي في المساحة الموجود فيها الكرة، وخصوصا في المنطقة المتواجد فيها فابينو. ومع استمرارية نابولي في التركيز على عزل فابينو، هنا اصبح لاعبي ليفربول بيلجأوا للكرات الطولية، سواء تمريرات فان دايك عند محمد صلاح في الجهة اليمنى او عند روبرتسون في الجهة اليسرى في ظهر كابيخون. وهنا معانا حالات بتوضح قيمة فيرمينيو التكتيكية داخل منظومة يورجن كلوب. دايما بيتحرك بذكاء كبير جدا تجاه المساحات الخالية بين خطوط الخصم الدفاعية، وهنا بيتحرك في وسط الملعب وبيخلق زيادة عددية موقف 2 ضد 1. وزي ما احنا شايفين فيرمينيو بيطلب الكرة من روبرتسون، وهنا ايضا حالة تانية فيرمينيو بيطلب الكرة بين خطوط نابولي الدفاعية في المساحات الخالية، وهنا ايضا فيرمينيو بيطلب الكرة بشكل مميز جدا وبيتحول مباشرة على مرمى الخصم. الشوط الثاني فيرمينيو بيستلم وبيعمل الدوران السريع علشان ينتقل بسرعة كبيرة جدا مع زملائه لمرمى نابولي. اول ربع ساعة من الشوط الثاني كانت افضل فترات ليفربول الهجومية في المباراة، لانه وصل عدة مرات وده ساعده في فريق نابولي بسبب بطء انسيني في الارتداد الدفاعي وايضا كابيخون، ولذلك انسيني غير بعدها لانه كان بيهبط مستواه البدني بمرور الوقت. وهنا حالة بتوضح عدم وجود انسيني لمساندة ماورو روي في الجهة اليسرى، وايضا كابيخون مش موجود في الجهة اليمنى امام دولورينزو. بعدها نابولي تحسن من دون الكرة واصبح يضغط بشكل مرتفع ويضغط من وسط الملعب لعزل لاعبي ليفربول عن ملعب نابولي باكبر قدر ممكن من الوقت. وهنا معانا حالات بتوضح الكثافة العددية اللي كان بيصنعها نابولي كلما كانت الكرة مع فيرمينيو او كلما تواجد فيرمينيو بالقرب من الكرة. هنا حالة اولى، وهنا حالة تانية، وهنا ايضا حالة تالتة. وهنا 4 صور ل4 هجمات كان يقدر يسجل من خلالها ليفربول هدف و2 قبل ما نابولي يبدأ التسجيل من الاساس. هجمة ساديو ماني والهجمة الثانية منر، الهجمة الثالثة تمريرة كانت قوية جدا من ساديو ماني لمحمد صلاح، وهنا تسديدة محمد صلاح اللي شهدت تألق الحارس ميريت. لغاية الدقيقة 65 من المباراة كان يعتبر الكفة شبه متساوية بين الفريقين، سواء على مستوى الاستحواذ او على مستوى الوصول وخلق الفرص والهجمات. بعدها قرر انشيلوتي انه لعيبته تتحسن على المستوى الدفاعي وتكون بتدافع ككتلة واحدة. وهنا زي ما احنا شايفين الفريق رجع يدافع بال4-4-2 بخطوط متقاربة ومحاولة عزل فابينو وفيرمينيو دايما عن حاملي الكرة. وهنا الحالة الثانية اللي بتوضح بعد تقدم نابولي بال1-0 شايفين 6 لعيبة خط دفاع اول و4 بيتحركوا دايما على حامل الكرة، وعزل كل لاعبي ليفربول عن حاملي الكرة بشكل مميز جدا. وهنا كمان الشكل المثالي الدفاعي 6-4 بعودة فابيان رويز في الجهة اليسرى، عودة في الجهة اليمنى كابيخون، و4 في الوسط لحرمان فيرمينيو وفابينيو عن حاملي الكرة. وبكده بعد ما شفتم المباراة وشفتوا التحليل منتظر رأيكم في الكومنتات. مين كان نجم المباراة من اللاعبين؟ انا من رأيي كوليبالي، انت رأيك ايه؟ وبالنسبة للمدربين فانا شايف ان نجم المباراة الاول كان كارلو انشيلوتي بعد مفاجأته لينا بالتكتيكات اللي قدمها في المباراة، سواء على المستوى الهجومي او على مستوى بناء الهجمات وكسر ضغط ليفربول اللي بيمتاز بيه على معظم فرق اوروبا. وفي النهاية ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، سبسكرايب للقناة، وتفعل الجرس لو كنت متابع جديد علشان توصلك التحليلات اول باول. كان معاكم احمد سيد من قناة تكتيكانو، دمتم في رعاية الله.